السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في Galaxy Academy. حبيت برك نجاوب على بعض الاسئلة تاع خاوتي راهم في التعليقات. يقول لك هل البلايص مازالوا كاينين؟ نعم، مازلنا نماركيو، والله يبارك عندنا سبعة مدربين، الله يبارك ما شاء الله. معناتها وعندنا trois équipes، معناتها نقدروا نوصلوا حتى sept équipes، sept équipes تاع 15 15 لاعب ولا maximum 18 لاعب في كل فريق. مرحبا بكم لكل واحد. وكاينه حاجة اللي راهم يقولوا شحال السعر، ويقول لك كاين بزاف ناس الله يهديهم راهم يقولوا لهم باللي Galaxy غالية و5 ملايين و10 ملايين للعام. لا، رانا غالطين. Galaxy هي 300 mille للشهر، 300 الف للشهر، والوالي يخلص لوليدو مع الاول الملابس تاعو، فيها survêtement، فيها كاوي، assurance، فيها كلش. على كل حال الملابس هذوك على كل حال يسواو اكثر من 600 الف، لكن احنا دايرينهم مثل الهدية للاعبين. هذه هي خاوتي، ربي يحفظكم ويعطيكم الخير، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. وهذه هي، ربي يحميكم ويعطيكم الخير، اللهم صل عليك يا رسول الله، مرحبا بك.